هوسات الى اهالي الكرم. اجل اللي ركض حاف وتلقانا احترم، اجل اللي ركض حاف وتلقانا عثر مرتين والحياك ما عثرت من لسانه، وحلف قبل نفوت البيت وجنا بعركه من سرفنها نردانه. حلف قبل نفوت البيت وجنا بعركه من سرفنها نردانه، وصب اهلا بيكم يا ضيوفي. نقل زاده وبقى واقف، دهن حرضل عليها يدير. قلنا له استريح وقال خادم انا وعيب يصير، واعذروني يا اخوتي خافك وتقصير، فصلا وانا لبس تقصيري. نقل دلته وشايه وقصته عرقت، وعلى مرورة قهوته الايد ما رجعت، ولو ما هزت الفنيان ما كفت خاف انه يصب ضي عيونه. لو هيك المعزب لو فلا يراد، الكرم اصل الشجاعة تريد بن شداد، وهو كلهن حواهن والاخير عناد من راد البات على فراشه. تأخرنا قلنا له الروح يا ابن الناس، يا رافع راس قومك وإن رفعت راس، طيب وكرم منك شفنا والعباس والما سولفها تشور بيه. وسلامتكم.